كوكو تو الموند، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم في القناه ديال لاميس بلا نوفا. اليوم جيتكم فيديو جديد غنديكم معايا لواحد البلاصه. اليوم غادي نمشيو لفرنسا. علاش غنمشيو لفرنسا؟ باش نمشيو نوريكم اكسيون ديال فرنسا ونوريكم لي ديفيرونس اللي كاين ما بين اكسيون ديال فرنسا و اكسيون ديال بلجيكا. بقاو مع الفيديو. دونك هنا غنبداو بواحد لا ماشين ديال اغوم. دوك هاد لا ماشين هادي كنديرو فيها واحد الزيت وكتطلق واحد الريحه زوينه في الدار. اون بليس لي امبيونسي. دونك هاد لا ماشين كدير فيها الالوان يعني كتعطي واحد لومبيونس في الدار. اون بليس ديرها غير 7.95. انا خديتها عجبتني بزاف. ما كتباعش بوحدها، كتباع مع واحد لي بارفان. دوك هادو هما لي بارفان اللي كنديرو في لا ماشين، دايره ب 1.49 دونك كتاخدوا واحد الباكي فيه 8 لي بارفان. ابري كاين هنا واحد لي ساكادو. دونك هاد لي ساكادو قربات لا رونتري و اكسيون كيحطوا في داك الشيء بزاف ديال لي فورنيتور سكولير ملي كتقرب لا رونتري. دونك لقيت هاد لي ساك هادو دايرين ب 7.49 aussi. هاد لي ساك سون تري غران، كبار بزاف من الداخل، فيهم 3 بوش. اون بليس الثوب ديالهم ما كيتقطعش غير، دوك زوينين. هنا غنوريكم كاع لي باف اللي لقيت كبار صغار. اللي دايرين ب 11 اورو، اللي دايرين ب 5 اورو. نخليكم تشوفوا كاع لي باف. دونك هنا لقيت هاد اللعبه ديال الرانجمون بور لي كويير لي فورشيت و لي كوتو. دونك هادي ديال الرانجمون اون بوا. سي بور لا كوزين، دايره ب 6.99. اي اون بليس لقيت حتى هادو ديال العطريه. دونك فيهم 4 الالوان، فيهم الكحل، البيض، البلو و الكري، دايرين ب 88 سنت. وكاين حتى اللي كبار عليهم شويه، دونك هادو السكر والملحه. دونك دايرين ب 1.89. هادي لو كبار شويه. عاد لقيت اللي كبار بزاف، هادو تقدروا ديروا فيهم لي بتي بسكوي، غاتو، شوكولا دودون، دايرين 2.59. دونك انا نحاول نوريه لكم من الداخل. غادي تقدروا ديروا فيهم حتى في لي بات، ديروا فيهم لي بات دودون، لو ري، سا ديبون. عجبوني بزاف، راقين بزاف في لا كوزين. عندكم هادو ديال الرانجمون، كاين عندكم بليزيور طاي، كاينين الكبار، الصغار، موين. هادو ما نقدرش نقول لكم بالضبط شنو نديروا فيهم، حتى كل واحد وكيفاش كيستعملهم. كاين اللي يقدر يضيف فيهم حوايج اخرين اللي انا ما نديرهمش فيهم من الداخل، سا ديبون، كل واحد كيستعملهم. المهم راهم ديال الرانجمون، كاينين عندهم بليزيور طاي. دونك لي بلو بتي دايرين 2.99. ابخي عندكم هادي اللي كتحيد الغبره من الارض وكتحيد كاع دوك لي كراس اللي كيكونوا في الارض. دونك هادي دايره ب 6.99. اون بليس في هذوك هذيك الشيتات من التحت كتحيد كلشي. ابخي عندكم هاد المصلوح، هذا مصلوح تري براتيك ديال الايد، داير 18.95. ومن بعد عندكم هاد لوسو. دونك هاد لوسو هذا كيتجمع. دونك هو سطل، كيتجمع اون بليس. دي فوا ما كيكونش عندنا ليسباس فين نديرو واحد لوسو. هذا لافونتاج ديالو كيتجمع. دونك كيف تشوفوا راه كبير ويعني كيهز ليكم. اي كاين فوا كتكملوا منه تقدروا تجمعوه وتحطوه في واحد البلاصه بوحدو. دونك غادي نحاول نوريكم كيفاش كيكون. دونك هو اون سيليكون، وكيفاش غنوريكم كيفاش كيتجمع. دونك هنا عندكم هاد الطاوات ديال الفران، ولكن طاوات بالجاج. هادو بحال اللي نقدروا نديرو فيهم الكيش دودون.
دونك ما غاليينش، دايرين ب2,99€. هما بالجاج يعني كيدخلوا حتى الفران. ولقيت اوسي هاد لي مول بوغ الكب كيك والمادلين. دونك هاد لي مول هادو سي اون سيليكون، باش طيبوا في الكب كيك ولا لا مادلين. اون بلوس يعني كيجيو فيهم زوينين. الوغ البري ديالهم اوسي ما غاليش، البري ديالهم هو 3,69€. دونك هاد لي مول هادو يا بليزيور كولور اون بلوس، كاين هاد البلو، كاينين دوت كولور. لقيت لكم هاد العصاره ديال الليمون. الوغ هادي سبيسيال، كتحطو ديريكتومون تحت من الكاس، وكتحط لكم لو جو دورانج. الوغ دونك تشوفوا كاع فيها كاع لي بياس ديالها، دونك سافا افيك. دايره ب 8,95€. اي او ميم طون لقيت اوسي دو ميكسور. كاينين ان ميكسور فيه دو كولور، كاين نوار اي بلان. دونك الميكسور داير ب 11,49€. ولقيت حتى ان اوت ميكسور باردون فيه 3 بياس. دونك فيه الميكسور وفيه الفوي. دونك داير ب 13,49€. هذا فيه 3 بياس. الوغ هنا غندير لكم، غنحاول ندير لكم واحد لا فيو على لي فاز. لي فاز اون فير، يعني لي فاز بالجاج. كاينين بليزيور فورم اي تو، دونك غنخليكم تشوفهم كلهم لي بري ديالهم. الوغ هنا لقيت هاد لي بتي فاز هادو، تقدروا تضيفوا مريضه ولا بحال هكا. الوغ هاد لي فاز هادو فيهم بليزيور كولور، مي كاين واحد الغوز فيغ و جون. دونك سي اون كولور ميكست زوينه بزاف، فيها دايره ب 2,99€. دونك سي ان فاز تو مينيون. ابري لقيت اوسي هاد لي كوسان، هاد المخدات فيهم افيك ان موندالا دودون، واحد لا بتيت فلور دودون. دونك زوينين بزاف. فيهم سوات بيج، ولا كاين اوسي كاين فيه الفوشيا. ou sinon il y a aussi le saumon. Alors donc كيف تشوفوا هذا في هذاك لي بتيت موندالا اون دوري. دونك البري ديالهم aussi il est très raisonnable، داير ب 4,95€. ولا لقيت aussi هاد لي تري تري غران، هادو كبار شويه. كاين سوات اون روج سوات اون بران تري كلير. الوغ دونك هادو دايرين ب 9,95€. ابخي لقيت اوسي هاد لي مونطر هادو ديال يعني لو صالون، ولا سا ديبو فين تقدروا ديروهم. كاين داير ب 4,99€. وكاين هاد لو موديل اوسي. دونك هادو نورمالمون ديجا وريتهم لكم في واحد الفيديو. ولقيت هاد الفراقه ديال الحلوى. الوغ هادي ما كايناش عندنا في لا بلجيك، دونك قلتهاش ما نصورهاش لكم. دايره ب 18,95€. دونك سي افيك دي كولور، فان des couleurs marron mais vers le bronze, couleur bronze. Après كاينه كاين هاد لي بوجي. دونك كاين هنايا كاين سوات اون دوري ولا سوات اون ارجنتي. دونك هاد لي بوجي اكس اكس ال. دونك كيف تشوفوا هنايا كبار بزاف، يعني الا خديتو وحده ديكم دايره ب 6,95€. ولا كاينين هادو كاينين عندنا في بلجيك. سي اوسي دي بوجي مي في هاد لو بو هذا. دونك سي اوسي دي بوجي اكس اكس ال. هادو دايرين ب 5,95€. Après كاينين هاد لي كادر en perles très voyantes، يعني des perles très grandes كيبانوا في لو كادر. داير هاد لو كادر ب 2,99€. Après كاين aussi هاد لا ديكوراسيون هادي سي ان كادر que tu peux mettre des photos dedans. دونك هاد لو كادر aussi راقي بزاف، كيجي في الحيط ولا dans la chambre et tout. كيكون داير ب 4,99€. هنا لقيت لكم aussi هاد لي ماشين بوغ لا روم. الوغ هادو لقيت لكم واحد الشكيلات اخرين، سا ديبون انو اللي غيعجبكم نتوما اكثر. انا بيرسونيلمون عجبني الاخر اللي خديت. الوغ دونك هادو كاينين aussi plusieurs avec des couleurs sans couleur. الوغ انا غنحاول نرد عليكم الخبار واش زوينه ديك لا ماشين اللي خديت ولا لا. غنقول لكم كل شيء في لا بروشين فيديو ان شاء الله. الوغ هنا لقيت هاد لا ديكوراسيون هادي ا ميتر فوق واحد لا كومود ولا فوق واحد لا بتيت طابل باس ولا شي هكا. دونك elle est trop belle، c'est en argenté، دايره ب 3,99€. الوغ هنا لقيت هاد لي بتيت بواط دو رونجمون تقدروا ديروا فيها لي بوكل دوغي، تقدروا الخواتم، سا ديبون. الوغ كاين هذا سوات اون ارجنتي، يعني اون ارجنتي نورمال. ولكن هذا بلوس ديكور افيك دي ان بتي بو دورانج. دونك كيف تشوفوا هنايا يسون ترو بو فوق لا كفوز. دايرين ب 1,39€. Après كاين عندكم هاد لا ديكوراسيون هادي سي pour mettre dans la terrasse ou là dans le jardin. Alors هادي c'est pour mettre des pots dedans. Alors كاينين deux couleurs soit en brun soit
soit en gris. Alors هادو دايرين 10 euros. هنا قلت علاش ما نديرلكمش واحد لا بتيت فيو على لي شوسور اللي كاينين اكسيون. alors لقيت هاد لي شوسور هادو سي en brun دايرين ب 9,99 €. ولا كاينين هادو en blanc avec une ligne rose et brun. donc c'est en blanc normal et تا هما دايرين ب 9,99 €. الوغ انا حاولت ندوز لكم الكاميرا على الماكياج. الوغ الماكياج ديجا صورته لكم في واحد لا فيديو بريسيدونت، سيروا تشوفوها. مي لقيت هذه زايده عليهم دونك قلت علاش ما نصورهاش لكم. دايره ب 5,95 €، فيها لي بانسو و لي بيوتي بلندر. ابري كاين اوسي هاد لو ميغوار بور ماكياج. هنا لقيت بليزيور كريم. كاين هاد لا كريم على الوي فيرا ا باز دالوي فيرا بور لو كور. دونك كاينه هادي البري ديالها هو 1,45 €. ولا كاينه الاخرى ا باز دو مونت دونك بالورق النعناع. الوغ هادي دايره حتى هي دايره هادي زايده على شويه. الوغ هادي دايره ب 2,49 €. دونك سي بالنعناع. ولا كاينه هادي سي لالوي فيرا نورمال. هادي بيرسونيلمون ديجا خديت منها. كنستعملها دو طون طون بور مون فيزاج. زوينه بزاف، يعني كتستاهل. ولا كاينه هادي افيك دي روز دونك سي روز الوي فيرا. دونك البري ديالهم هو 2,49 €. اي كاينه هادي اوسي او بوز دو كوكو دايره ب 1,44 €. Après لقيت لكم هاد لو بتي rasoir دونك سي بور لو فيزاج، سي ان ايبيلاتور. دونك هذا الا بحال دابا يكون عندكم ديما معكم في الصاك اون كاو نهز لكم واحد شويه دوفي ولا حاجه هكا ديريكتومون تهزوه وتحيدو به. ابري لقيت لكم هاد لي طوندوز بور فام دايرين ب 8,58 €. دونك كاينه سوات لا مارك ال سوات هاد لوتر مارك. دونك هاد لوتر مارك دايره ب 7,99 €. دونك غنخليكم تشوفوهم. Après لقيت aussi هادو pour les hommes. هذا c'est pour le nez et les oreilles داير ب 2,59 €. donc هادو c'est pour les hommes. ولا كاين عندكم هاد لي طوندوز pour les hommes aussi. كاينين سوات هادو دايرين ب 9,95 €. ولا سوات هاد الاخرى اللي pour les hommes aussi اللي البري ديالها هو 4,95 €. الوغ هنا حاولت ندير لكم واحد لافيو على لي بيجو اللي كاين عند اكسيون. الوغ هنا سي دي بوكلو دوغاي. دونك تشوفوا هنايا لافونتاج عند اكسيون كلشي كيكون عندهم. اون بليس هنا تقدروا تختاروا اللي بغيتو في لي بوكلو دوغاي دونك دي بوتي دي كرون بليزيور فورم افيك دي تروك دودون وكل حاجه والبري ديالها مي سا ديباس با لي 2,50 €. عندكم هنا واحد الفيكساتور يعني واحد بحال بور فيغ لي بوك. ابري عندكم هنايا هاد لو سيروم بور شوفو. بيرسونيلمون ديجا استعملته وعجبني بزاف ديما كنستعملو. الوغ دونك الفيديو قرب يكمل. الوغ بغيت نشكركم بزاف حتى تفرجتوا في هذا الفيديو حتى الاخر. ما تنساوش ديروا ابوني لايك وبارطاجيو كاع مع صحابكم وحبابكم. وكنشكر بزاف الناس الجداد وكنشكر اوسي بزاف الناس القدام اللي تبعوني من الاول. الوغ غنقول لكم واحد لو غران بيزو. باي باي.